مولاي وسيدي، كيف أشكو إليك حالي وهو لا يخفى عليك؟ أم كيف تخيب آمالي وهي قد وفدت إليك؟ يا رب، كلما أخرسني لؤمي أنطقني كرمك، وكلما أيأستني أوصافي أطمعتني مننك. عميت عين لا تراك عليها رقيبا، وخسرت صفقة عبد لم تجعل له من حبك نصيبا. بك أستنصر فانصرني، وعليك أتوكل فلا تكلني، وإياك أسأل فلا تخيبني. اللهم أعني على إكرام أهلي، وسامحني على تقصيري وجهلي، ولا تجعل لي ولا لأحبتي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولي ولهم فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا مولاي ويا سيدي.